كلنا مرت بنا لحظات قاسية حسبناها نهاية المطاف. كل هذا أصبح اليوم مجرد ذكريات، فلا تيأس، وثق بربك، فإن أعظم العبادة انتظار الفرج. تضيق الأمور بالإنسان حتى يظن أنه لا مخرج منها، ثم يأتي الفرج من الله. من كان يعتقد أن هاجر التي كانت تركض بين الصفا والمروة بحثاً عن شربة ماء أنه سوف ينفجر بين قدمي ابنها ماء زمزم، لا ليشرباهما فحسب، وإنما لتشرب الأمم حتى يوم القيامة. هكذا يغير الله الوضع في رمشة عين، فالشدة فترة لا دوام لها، هكذا يقول ابن القيم. كلنا مرت بنا لحظات قاسية حسبناها نهاية المطاف. كل هذا أصبح اليوم مجرد ذكريات، فلا تيأس، وثق بربك، فإن أعظم العبادة انتظار الفرج.